اللهم ارحم أخي واغفر له واجمعنا به في جنة عرضها السماوات والأرض. اللهم اغفر لأخي ما تقدم من ذنبه وما تأخر. اللهم أبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وأدخله الجنة بغير حساب ولا سابق عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسكنه الفردوس الأعلى، اللهم عامله بما أنت أهله ولا تعامله بما هو أهله. اللهم جازي بالإحسان إحسانا، وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم